يعني عدنا مثل ما قالت يعني عضو اللجنة البحرينيه الشيخ حياة عبد العزيز. حياتي تقول يعني ان العداء دانا حسين نورت ملعب خليفة، ان شاء الله تنور اليوم مرة ثانية ان شاء الله. يعني ان شاء الله بفوز عراقي ان شاء الله. بس متوترة دانا، نتمنى لها انه اي طبعا، لانه تريد تثبت ذاتها وتثبت للكل انه هي قدر المسؤولية، لان هي هسه مسؤولية عندها. اكيد يا رب ان شاء الله. طبعا انا صار عندي حمى بداية هسه من دا اشوف دانا. تشعرين انا دا احس انه انا دا اركض، لانه يا رب ان شاء الله يا ربي راح يبدون ان شاء الله. هذه القطرية يعني هو افضل رقم كان العداء الامريكية كوني 21 بال 88 سجلته. نعم نعم يا رب. بس قريته صعبة طبعا، بس اتمنى الدانا انه بس يصير فاولات متكررة. اي مو هذه الفاولات تحبط الرياضي ترى، تقلل من عزيمته. يعني يعني نتمنى ما تكرر فاولات بحيث انه تاثر على مستوى. يا الله يا الله يا الله بدا يلا يا الله يا الله يا الله بدا الزين دانا، بدا الزين، بدا الزين. وهذا الها حافز جريتا قدامها، يعني راح تجر على، بس جريتا متقدمة الحقيقة، بعيدة بعيدة بعيدة، وأنا الحقيقة خايفة من السودانية، بس هي قريبة قريبة. لا لا بعيدة بعد، خلاص يعني خلاص بعيدة، جريتا بعيدة بعيدة بعيدة. يعني فضية مو هينة بالدورة العربية، يعني إنجاز إنجاز. مبارك للعداء دانا الميدالية الفضية. جريتا 24-10 أيضا رقمها قوي، لكنه هذا يعني بصراحة ال 24.